فيديو على قناة ميكو تي في. بعتذر عن طريقة التصوير، معلش، قصدي قناة عمر أشرف أسد، قصدي قناة هي جهاز أشرف رديئة أسد. جدا كمان، أنا بصور فيديو وطريقة عشان تسجيلي تعرفوا للصوت. إن الآلة بس اعذروني كده فأنا زي. مبتدئ وعندي مشكلة، يعني لسه مع الممارسة هفهم الحاجات دي وأتطور فيها، هو بقى فمعلش استحملوني ونفهم. دلوقتي. بالمناسبة الكاميرا اللي أنا بصور بيها هي كاميرا موبايل شاومي ريدمي نوت 4. فلو أي حد عايز أي استفسار عنه ممكن أعمل ريفيو كامل لكل العيوب اللي كانت فيه، والشركة طورتها عن طريق تحديثات، والعيوب اللي ما زالت موجودة فيه. والنهاردة معانا أول آلة تنزل الوطن العربي باللغة العربية، وهي من شركة كاسيو. صراحة شركة كاسيو يعني أبهرتنا بحاجة زي كده، فهي أثبتت لنا إن هي بصة لكل المستخدمين، فهي مش لمجرد بتبص للناس اللي بتتكلم باللغة الإنجليزية، لا هي كمان بصت للوطن العربي. ومش بس كده، فهي لما نزلت مصطلحاتها اللي مكتوبة باللغة العربية نزلتها بناء على المناهج الدراسية اللي عندنا، علشان نلاقي نفس الكلام المكتوب في كتاب المدرسة هو اللي موجود على الآلة، فنعرف نستخدمها كويس أوي. وهتبقى مفيدة جدا لطلبة هندسة أو علوم رياضة أو علوم فيزياء، على حسب كل دولة ممكن يبقى الاسم مختلف، اسم الكلية مختلف، بس هي عملياتها الحسابية كتيرة جدا، فمحتاجة حد بيغوص في الحاجات دي، وطلبة علم الرياضة هتستفيد منها جدا. أنا الصراحة اعذروني إن أنا مش عارف عنها كتير، لأن أنا طالب علم علوم في الثانوية العامة، ادعولي بالنجاح. نبدأ مع الآلة. كنت بشتري الآلة، نزلت المكان اللي احنا بنشتري منه في مصر، فالحقيقة لقيت الراجل بيقول لي في فئة جديدة نازلة اسمها ARX. ايه بقى ARX دي؟ هي الفئة اللي نازلة باللغة العربية من شركة كاسيو. فالصراحة شكل الآلة إعجاز، هي جوهرة جاية من شركة كاسيو، حتة ألماس كده، شكلها حلو جدا. فأنا مش هقدر أستعرض كل حاجة فيها، لأن الصراحة أنا نفسي معرفش كل حاجة فيها. نبدأ بأول حاجة. أولا في ناس بتقول على المستشعر اللي فوق ده اللي هو بتاع الطاقة الشمسية، بيحول الطاقة الشمسية لطاقة كهربية. ناس كتير قوي بتقول ان هو فيك، ان هو ملوش اي لازمة، انه بايظ، انه محطوط شكل. لا على فكرة هو ليه لازمة كويس جدا، والدليل على كده النقطة السوداء دي هي الأشعة الشمسية. ثانية واحدة معلش، لازم نوضح. تمام، معذرة على توقف الفيديو. عندنا هنا اللي بيقول ان المستشعر ده فيك، لا والدليل اهو، الاشارة السوداء دي هي ان هو قاري ان في ضوء تماما، فلما اعمل كده الضوء اختفى. فهو شركة كاسيو مهتمة جدا بكل التفاصيل بتاعتها في الفئة ARX. عندنا لو دخلنا على مثلا المنيو نلاقيها كلها زي ما مكتوبة عندنا في الكتب بالظبط: مصفوفات، جدول بيانات، احصاء، متباينات، تناسب، معادلة دالة، متجهات، مكتوبة بنفس الطريقة المكتوبة عندنا في الكتب المدرسية، علشان ما يبقى صعب علينا ان احنا نطلعها. فالحقيقة شركة كاسيو مجتهدة كويس قوي في حاجة زي كده. ومن ضمن الحاجات اللي لفتت نظري ان انا ما قدرتش ان انا الف في الآلة كتير، عندي هنا ادخال واخراج، وحدة زاوية، صيغة، ارقام. كل ده يعني عديته انا مش فاهمه كويس قوي. اللي لفت نظري الQR كود، والQR كود في منه يعني صورتين، الصورة اللي هو الإصدار 3 والإصدار 11. الإصدار 3 اللي احنا كلنا أغلبنا بنشوفه، أو نختار رقم 1 إصدار 3، نكتب مثلا أي رقم، أي عملية حسابية، وندوس الQR كود. ده اللي احنا بنشوف في حياتنا العملية. بس الحقيقة الأغلب يعني معظم الأجهزة أو أكتر الأجهزة ما تعرفتش على الشكل ده خالص. هو ادينا الثلاث اشكال نتعرف عليها، فانا جهازي ما تعرفش على الثلاث اشكال خالص، اتعرف على الصيغه اللي هي اصدار 11. مثلا نعمل كده اهو QR صيغه 11 صيغه 11 شكلها غريب جدا كبير،
بس دي اللي الموبايل اتعرف عليها. والحقيقه شركه كاسيو عامله حاجه غريبه جدا انا مش فاهمها، انها لما بقرا الكيو ار كود بيدخلني يديني الويب سايت بتاع شركه كاسيو، ومن جوه بدخل للعمليه الحسابيه. مش عارف ليه، يعني ايه حكمتهم في كده؟ يعني يا ريت كان اقرا الكود يطلع لي الناتج الريزولت بتاعي على طول، ما افضلش ادخل في ويب سايت كده، لانك كده هيجبرني اني ما اقدرش اعمل عمليه الكيو ار كود الا لو انا عندي انترنت. فالحقيقه مش فاهم ايه غاية شركة كاسيو في حاجة زي كده، بس يا ريت تتعدل في الاصدارات الجاية. الحقيقة الآلة معجزة بكافة المقاييس، بالشكل وكل حاجة، بس بتمنى ان هما يسيبونا ندخل بها الامتحان اساسا، ما يمنعوهاش، لانها فيها حاجات كتير جدا، ونظام الثانوية العامة عندنا بوكلت، فممكن نعملها بالآلة الحاسبة، نخلص الامتحان بالآلة الحاسبة بدون ما نعمل خطوات. ده يعني في أغلب مسائل قليلة، مش كتير، يعني بعض المسائل قليلة بتحل حاجات كتير في بعض الحاجات. كنا مع آلة كاسيو FX 991 ARX. الحقيقة الآلة أنا عن نفسي عجباني جدا، عملية جدا وسهلة جدا. شاركوني برأيكم، ولو الفيديو عجبكم متبخلوش عليا تعملوا لايك وسبسكرايب للقناة علشان دي اللي تكبر كنت وتعرف، عاوز اقوله لكم يا شباب. وسامحوني على طريقة التصوير والأصوات اللي بتطلع، عشان أنا بسجل وبصور بالموبايل بس، لسه ما عنديش الإمكانيات المتطورة ولا حتى أعرف الطريقة. فلو حد عايز يفيدني بمعلومة أنا أبقى شاكر ليه، أنا عندي قابلية التعلم. لو حد عايز يقول لي على طريقة معينة أصور بيها أسجل بيها أفضل من دي هبقى شاكر جدا. أنا بحب أقرأ تعليقات المشاهدين، بحب أعرف وجهة نظرهم فيا، سواء كانت وجهة نظر إيجابية أو سلبية، أنا بحب أعرفها. شاكر لكم جدا، وما تنسوش اللي انا كنت عاوز اقولها تفعلوا لكم يا زر الجرس شباب. علشان أي فيديو أنزله تعرفوا بيه. شكرا. قال لكم كل معلومة انا كنت عاوز اقولها. سلام بقى يا شباب.